FM. الكلمة ليك. سليم يعطي الصحة مرة أخرى. نحن خلينا نقولوا سليم الرياحي ما أي سليم مش سليم بركة، سليم الرياحي باش الناس أي بيان سور يفهموا شكون. أي سليم الرياحي هو اللي اتصل بيا وقال لي مش نرجعوا السيكسيون دو فوليبول من المنبر ذا. نحب نوجه له تحية ونحب بكل صدق وبكل أمانة، وأنه التتويج هذا نحب نهديه له على خاطر هو اللي رجع السيكسيون دو فوليبول. اون دو دو. شوف مش ما يقولوش الناس راهو انا موالي حتى انا مانيش موالي لحتى واحد، انا موالي للشعار لعبت في الكلوب سون اوبليي اللي انا عندي انا، وهذا يتمني كان انا برك اللي هو نحب نشكر رئيس الرؤساء اللي عندي انا وعند شعب النادي الافريقي هو سي حمادي بوسبيع، ان شاء الله ربي يطول في عمره، ربي يعطيه صحه البدن، خاطر لولا هو بكل صراحه ما تلقاش سيكسيون دو فوليبول. كاب FM. الكلمة ليك.